حاسس بك يا ابراهيم بغال، حرارتك مرتفعة، حاسس بك. طبعا يا اليومين دي ابراهيم. جايط وعايط، حاسس بك يا زول، والله عارف وضعك حزين جدا. اختار الكاميرا كده، الكاميرا، اقطع الكاميرا. فدقيقه بس، محلي اظلم. لا لا، ما مشكله، شغلها لنا زي ده بس بيه ظلامه دي. هاي بيت ها هو. تأسيس ما ادتكم كهرباء ولا شنو؟ ما كنتم مظلمين ليه؟ لا لا، بنجيبها بحقنا، دقيقة بس. لا يا بغال، عافية منك. انت قلنا احنا قاعدين في مصر، احنا قاعدين في بلدنا يا ابراهيم بغال، انا قال لا. لا، ما بلدكم ده المفروض يكون فيها كهرباء، ما دولة لا تأسيس يا انت اخي. قلنا انا قاعد في فيصل، فيصل دي حقت ابوي. لا، انت قلنا انا قاعد في فيصل، انا ما قاعد في فيصل اخوي، انا قاعد جوا وطني شين. انت قاعد في سمع. مالي، انت ما شاركت لا. بشيت مالي يا اخي. لا. شاركت بشيت مالي. يا اخي الحمد لله، والله بكره بديك live من الفاشر، اقسم بالله من لا لا، الفجرية. قالوا شاركت بشيت مالي يا زول. قالوا قلنا. هسه قاعد في مالي، انت ما قاعد في السودان. اي قالوا قلنا، ما هو قالوا شردتها وقالوا قلنا انت والله يا جوج يا صاحبي كان طلعت معي كان كانت اخير لك. عليك الله، انت قلنا انا قلبي زي قلبك، انا جوجا، انا قايد الامة يا لو كنت انا داير تطلع جنرال معي جوج لكن حفظه والله يا كنت قاعد اطلع معي، لكن مشيت نخصت السلامات دي اصروك ودخلوك السجن، ما كنت انت ما قدرت تطلع. ولو انا جوج، انا مش سلامات، كان انا تطلع معي واجهت والله. دولة يا زول. والله كان انا تطلع. جوج يا زول، انا جوج. هسه ذاته اخير لك تطلع، اخير لك تطلع. اخير لك تطلع، دي بالنسبة لك. والله اخير لك تطلع. دي بالنسبة لك، انت قلنا انا ما قلبي زي نصيحتي لك، انت قلبك. زول اخوي وزول صاحبي، والله انت زول اخوي وزول صاحبي يعني. انت قال أنا قلبي زي قلبك يا ابراهيم بغال. لا لا، تتذكر يا جوج انا لما تكلمت معاك في الدردشة في الواتساب وقلت لك اطلع اسمه، قلت لي بفكر في الموضوع. فكر في الموضوع، انت قلنا انا قلبي زي قلبك، انا عسكري يا والله ابراهيم العظيم بغال. قلت لي نفكر في الموضوع الوقت ده، لكن ما خلاص بيكون ما الله ما اراد لك. لا لا، انت قال انا عندي نمره عسكرية في الدعم بالمناسبة. نمره عسكرية يعني شنو نمره عسكرية؟ نمره عسكرية يعني دولة، يعني خدمة، يعني ولاء، يعني وفاء، يعني ولاء، يعني وفاء. رتبتك شنو في الدعم؟ رتبتك شنو؟ الان ولا قبل؟ قبل كان شنو الان شنو؟ قبلي كنت وكيل عريف فقط. وبعد اللهم استحققناه ميدانيا، قائد ميدان الان. لا، قائد ميداني ده ما رتبه شنو الرتبة؟ لسه قائد ميداني بس. يعني ببل انت الآن الفلول. وكيل عريف. مهمتي الآن اركب اي فلول ذاته، اركب الكيكلاب في مسيالة، اركب الكيكلاب في اي اتجاهات، اركب المشتركة، اطردهم من الفاشر، احرر الفاشر، دي مهمتي. جوج انت ظلموك والله، انت زول مظلوم وزول يعني دخلوك السجن واعتدوا عليك يا بطريقة زول ولو دخلوك السجن ولا غيره، انا احنا حررنا الفاشر، الان ماشيين كويس، الان امورنا دسيسه، الان يا اخوي وحشرونا هسه انا ديك ماشي داقنا اسمع اسمع 6-0. لا اسمعني لا يا لا فرده لا يا فرده، هسه انا ماشي توتي، تقدر تجينا هناك ولا ما بتقدر؟ يا اخي تمشي توتي، انت ما جريت يا ابراهيم بغالي، انت ما قلبك كبير يا، انت ما كنت والينا يا اخي، انت ما كنت كنت واليكم. والينا. ها؟ كنت واليكم، لكن ما لقيت منكم انت ما دار الراحات، احنا ما ناس راحات، احنا ناس بل كده وجدن. كده تعال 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 نرجع شارع 60 ولفة الجريف نرجع وكوبري والله بال 23 ده، والله نرجع من مدافع ومسجد السيدة سنهوري والحتات السمحة الظريفة اللي كنا فيها ديك يا أخي. والله نرجع بمدافع. ما لا لا، بمدافع ده ما بتطلع، ما أنت عرضت مرقت منها تاني ما بترجع لها. لكن يا ابراهيم قلوبنا ما زي قلبك يا. والله أنا قلبي ما قلبي سمح، قلبي طيب وحنين. لا لا، قلبي جبنا عار يا الوطن. جبنا عار يا أخي. الراجل قلبي يكون راجل. طيب وحنين وحنن للوطن والله يا أخي. حنا للوطن يا أخي، ما يا كنت جوج، أنت حبيبنا، تقول ما بقال ده. كنت زولنا يا زول. كنت سابقا، هاي ما لا، ناكر أصلاً. ليه أسئلة من عصرك في ماضيك تبدأ تورجق وي يي يي. آخر نصيحة بقولها لك. هاي وين يا أخي؟ أنا قايد ميداني يا أخي، أنا بعيد يا أخي، أنا جوج يا حفظه الله يا أنا قايد يا آخر نصيحة بقول بغال لك. هوي. دقيقة خلينا جميل، نركبك. تفضل. دقوك السلامات دير شدقوك، ما لقيت ناس بيتكم ويقفوا معاك، اسكت ساعة يا وسخ. ركبوك وشدقوك وطلعوا ميتين حبوبتك. والله الود ده كان كويس، لكن بس خربوا كان السكن. كويس.